البدو هذول بالبادية، تروح انت إله تدري هذا عنده كلب، اجلكم الله، كلب. اذا انت اقبلت عليه، رحت تزوره او رحت ضيف عليه، هذا شو يسوي؟ اول شيء يسوي يطرد الكلب مالته عنك. ما ادري اذا ملاحظينها او كذا، يطرد الكلب مالته عنك. وبعض اهل البدو لشدة كرمهم يركض ورا الكلب مالته، يطقه ويدوس على راسه قدام الضيف، يقول له طب باوع. ما ادري اذا بعضكم شايف هاي اللقطة او ما شايفها. يعني من يروح للانسان يروح يضيف له بدوي، البدوي شو يسوي؟ يطلع يريد يرحب، يضرب الكلب مالته حتى لا ينبح على ضيفه، وبعضهم يدوس على راس الكلب ويقول له تفضل. هاي جابها بالنص. انت من تروح لله اول شغله الله يسوي لك اياها يدوس على راس ابليس قدامك. اول شغله يسوي لك اياها. خو ما البدو احسن من الله، لا بخل في ساحته. اول شغله اذا سويتها ورحت لله عز وجل ورجعت لله، اول شغله الله عز وجل يخرس ابليس، يسد هذا النباح، يهيئ لك الطريق لان انت صرت ضيف، وضيف وهو فرحان بيك.